اليوم غادي نصوبوا عصير ديال الدلاح انا ومونغا. السلام عليكم، معكم معاذ ومعكم مونغا ومرحبا بكم في هذا la vidéo. مونغا مسكينه سخفانه، قاتله الصهد هنايا في فاس، وغادي نتوكلوا على الله. واليوم غادي نصايبوا عصير الدلاح وغادي يجي ناضي على بركة الله. نجيبوا ال mixeur ونبقاو نقطعوا ونلصقوا. حلوة ذوقوا مونغا منها، هاكي خافش منها. صافي، غادي نبقاو دابا نقطعوا في الطروف ديال الدلاح ونديرو في ال mixeur هذيك، وغادي نديرو واحد المكونات اخرى اللي مزيانه حتى هي. ايوا يا رجعت عندي الحبيبة مونغا، غادي نبقاو نقطعو ونديرو في ال mixeur. بطبيعة الحال مونغا غادي تخاف ليا من ال mixeur بزاف، داكشي علاش فاش غادي نبدا نطحن غادي نشوف الا خافتش نخليها، ما خافتش نرجعها la cage ونحطها في بلاصة بعيدة.